زين، كهمسه ماجد، شفت المقطع فيديو من شخص تهجم عليها، كان بمعنى ليش قاعدة بمقصوره ال VIP، او بمعنى انه انت كذا انت كذا، انت شنو رايك بموضوع ال VIP؟ ما شفته والله. لهمسه. انا اليوم راح اقول لك شنو رايك بهمسه ماجد؟ والله انا اذا تبقى علي كراي، انا ساعدون اروح من انا هسه بجارجر واصعد بالصدر كروه ها واروح اقعد حالي حال العالم، ما اقعد بال VIP. اي، اقعد حالي حال العالم، حالي حال الجمهور، انا مواطن. بس بعد الست همسة هي بعد لها ما اعرف برستيج خاص مالها، فانا كسعدون اروح اقعد ويا الجمهور، يا هلا بالضيف يا مية هلا. وانت نجم، الضيف الجمهور راح يخليك؟ اقعد يمه عادي، عشان ياكلني، هم اخوتي كلهم اخوتي. لا، اقول لك منه الصور وانت بتستمتع بالمباراة. هو انا هو هل غلط انه هو انا ملكهم صرت بعد. هل غلط اذا قعدت بال VIP تتوقع؟ هل غلط؟ ليش غلط؟ تحس الموضوع كبر انه غلط انه انت تقعد بال VIP؟ هي انسانه عراقية وبنيه. بعد هي مو قلت لك لها برستيج، يعني تحياتي الى الله يحفظها. بس انا كسعدون اذا انا قاعد ويا العالم ما هو يا هلا بالضيف يا مية هلا يا هلا بالضيف جول جول، مو هيك؟ مو هيك؟ شوفني. اي ضروري نشوفك.